أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل الليل إلا قليلا اسبغوه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن تبتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا أقيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو خير وكيلا. واصبر على ما يقول واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أعقالا وجهيما وطعاما غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا واستغفروا الله